السلام عليكم، شلون شباب؟ ان شاء الله زينين. وياكم يوتيوبر عراقي. طيب، رجعت لكم ب gameplay جديد بعد تحديث 1.9. طبعا اللعبة مثل ما تعرفون اضافوا لها فئة جديدة اللي هي فئة المهندس العسكري اللي تنفتح ب 1200 جوهرة، وسووا تخفيض على اقتصاد المكافآت صار ب 600. طبعا هسه راح ناخذ اول game ونشوف ضايفين. هاي ضايفين هنا عندك اعلام امريكا هنا، والله شكو. هاي هنا علم، هاي هنا مثل البردة شنو ما ادري. طبعا اللعبة بهذا التحديث شوي خفوا من ال lag مالتها، بس هي ما اللعبة الى مو frame، خاصة على الجهاز ضعيف. هسه يعني جهازي الى مو frame ما تشتغل عليه اللعبة. تعال شنو كله على 60 اليوم لعبي. هاي اول game بعد التحديث. تعال تعال. اوه، طبعا اللعبة اضافوا بها درع جديد اللي هو المثالي، العفو، الوطني الامريكي، انا اسميه مثالي امريكي. ضافوا بها الوان اللي هذا مثل قوس قزح مدري شنو، هذا احمر واخضر وبرتقالي وازرق وكربله، مو لون هذا صاير. هذا ابو صاد لابس صديقي. ايه طبعا شباب اللي يقولون الكشاف نزل ضرره، ترى كذب. انا هسه دا العب بالكشاف مثل ما تشوفون، سقطت من السقط. هاي سكننا هذا. هذا التحديث ما ضافت الشركة خريطة جديدة، وانما اضافت بس فئة جديدة، وما اضافوا جماليات بالخراط اللي هي اعلام امريكا ومثل البردات هاي شلون على السيارة، فقط هذا اللي اضافوه. تعال طبعا شباب هسه راح اعوفكم ويا المقطع، واذا عجبكم لا تنسون ال like والاشتراك.